يا راجل يهديك ربي يا راجل، هاي السخانة موت، راني نلصق بالعرق يا راجل، شعل لنا شوي ال climatiseur. كيفاه ما نشعل ال climatiseur؟ سخانة وراهي سخانة، ما كاينش سخانة. جمدت انا جمدت. علاه الفزاد، علاه ال climatiseur؟ كاش climatiseur في البرد حرام، علاه يعني، علاه ديروا لي كيما هكا؟ علاه؟ انا جمدت، انا جمدت، انا بردت، انا بردت. اقفلوا البيبان، اقفلوا. Climatiseur 16. حبيبنا راهو يشخر وراقد، راهو يحلم، راهو في النعيم، راهو في الجنة البرود. Climatiseur 16 سيدي، شكون يسلكو؟ نسلكو انا باينة. اصبر لي دقيقة، اصبر. اقعد في الجنة تشوف، اقعد بعد 5 دقائق دوك تشوف الجو. A few moments later. شكون هذا اللي طفى ال climatiseur؟ شكون؟ اني نقطر بالعرق، شكون هذا اللي طفى ال climatiseur؟ كي قلت لكم كي نعود راقد واحد لا يطفي لي ال climatiseur. شكون هذا الراجل؟ الراجل يخرج لي هنا ويقول لي انا اللي طفيت ال climatiseur. انا هو الراجل en personne اللي طفاه. كش ما عندك هضره تقولها؟ اصبر اصبر نفهمك بابا، اصبر. قصدي شكون الراجل اللي طفى ال climatiseur؟ نقولوا صحيت بابا تسمان، لازم علينا نخمو عليك. شكون يسلك في تريسيتيك؟ انت اللي تسلك فيها بابا، لازم نخمو عليك بابا. صحيت ولدي العزيز، صحيت صحيت.